ثلاث اعمدة اللي هن لشهداء الناصر. هاي العيون شو بتمثل؟ العيون 13 عين، 13 شهيد، تدمع من الام على 13 شهيد، عشان هيك عم وطبعا الثلاث اعمدة على اسماء شهداء الناصري.